اللهم لك الحمد أنت خير من السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد لك ملك السماوات والأرض وما فيهن. اللهم لك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والنبيون حق وما جاءوا به من عندك حق. اللهم لك أسلمنا، اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار الملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم بارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين والتوكل عليك ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما لقيتنا، اجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وحزن الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك في مقامنا هذا
وفي مكان الطبيب هذا وبعد صلاتنا هذه ألا تدع علينا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا بعيدا إلا قررته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عدوا إلا أهلكته ولا عدوا إلا أهلكته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيام رمضان وقيامه. اللهم تقبل منا صيام رمضان وقيامه. اللهم تقبل منا كل ما تقربنا به إليك من فرض أو سنة أو نافلة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا ليلة القدر وأعتق رقابنا من النار. اللهم بلغنا ليلة القدر وأعتق رقابنا من النار. اللهم بلغنا ليلة القدر وأعتق رقابنا من النار. اللهم ارحم شهداءنا. اللهم ارحم شهداءنا. اللهم ارحم شهداءنا. اللهم اغفر لهم ذنوبهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الابيض من الدنس. اللهم الحقنا بهم غير فاتنين ولا مفتونين. اللهم الحقنا بهم غير فاتنين ولا مفتونين. اللهم صبر أهاليهم وذويهم يا أرحم الراحمين. اللهم صبر أهاليهم وذويهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا رخيا هنيئا وسائر بلاد المسلمين وسائر بلاد المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وارزق أهله من الثمرات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في اليمن وفي سوريا والعراق وفي روما وفي كل مكان. اللهم كل من أرادنا وأراد المسلمين بشر فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خلص منهم البلاد وأرح منهم العباد. اللهم خلص منهم البلاد وأرح منهم العباد. اللهم إنهم قد عثوا في الأرض. اللهم إنهم قد عثوا في الأرض فسادا وإنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم قد عثوا في الأرض فسادا وإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أفرغ علينا صبرا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رحمن يا غفار. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.